دخلت ماشي لخاطري، دخلت عليا 2025 مجهده. الدنيا وصلتني colis البارح، غنضرب الفرحة من عند اليوتيوبر اللي خاصني. عطيت الوقت لراسي واعتنيت بالبشره ديالي، هبطت الحوايج من السطح، كان عندنا تصبين بزاف، وجدت راسي وقاديتو باش غادي نمشي نقرا السوايع اللي عندي. والله يا البنات تصاوبت لي واحد الطويجين من يدي، ساعة قالوا لي ناقص الملحة، سري انا اللي مطيبه ليهم. اول يوم في 2025 متفائلة بالخير. هاد السنة كنت غاده بعشوائيه، ماما كتسخن لينا المسمن للفطور، اللهم ديما نعمه واحفظها من الزوال. مشيت نيشان نقاد حالتي ونغسل وجهي وندير skin care ديالي ديال كل صباح. عندي احساس بلي هاد السنة غتكون فيها مفاجات كبيرة. ماما خرجت تسخر وخلاتنا حنايا نفطروا. ها انتي لك اختي كويس ديال اتاي العسل وزبيده بلديه وبارك علينا غير المسمن. رجعت بالتقديه من بعد ما جمعت داكشي كامل ورديته لبلاصتو، وجيت هنايا باش غادي نشارككم معاكم. شديت ديك الدجاجة اللي بالقنيصات ديالي، درت فيها اختي الخل وحطيتها في البانيو تغسل. لالا ويا لالا، علاش شكون جاي عندنا؟ انا غير فهمكم احبابي. انت لك على اختي اسراء، ما شاء الله تبارك الله. شوفي لي الرسمة اللي رسمت شحال فنه، وجالس حدا اخويا عبد الرحمن جالسين كنخربقوا. المهم خليوها ما تقدرش غير على خاطرها. انا مشيت وخليت ماما تولاي اختي بديك الدجاجة اللي فيها 2 كيلو ونص، تبارك الله ما شاء الله. ضربت ليا البنات واحد الغسله فيها على ترك. مشيت نيشان انايا نطوي واحد الماطات كانوا عندي وكل حاجة رد بلاصتها ونجمع الدنيا. ضروري خاصني نعاون ماما، ما نبقاش نتفرج. انا اختي اسراء لصقنا ماما باش طيب لينا شي دجاجه، لحقاش ما احتفلناش براس العام، حرام حنا اختي غير مسلمين. دارت لي ماما واحد الشرموله ما نعاود لكمش فيها على ترك ديك الدجاجة، راه قلت لكم البنات فيها 2 كيلو. بغيت ربي يدخل عليكم هاد السنة بالخير والخمير والرزق، حتى اللي ما كيديروش ليا j'aime ماشي مشكل. ايوا لالا مولاتي اش غنقول واش غنعاود. من بعد دارت الكبادي والقناصي حتى هما شرملاتهم من نفس الطريقة، وفيهم حتى جنيوحات بديك الشرموله ديالها. انا خليتها في الكوزينة، مشيت دوز هنا واحد الطبيخ خفيف ظريف على داك الموكب. كما قلت لكم البنات كنحاول انني نعاون ماما وما نخلي حتى شي حاجة تابعانا. شدات هنايا الطنجره، دارت فيها الزيت ودارت فيها الملحة وحطات فيها ديك الدجيجه وخلاتهم يا اختي كيتقلاو. دارنا ضروري خاصها تكون نقية وفيها ريحه زاهيه وباهيه. مشيت اختي عمرت هنايا السطل باش غادي ندوز واحد الشوفه تكون خفيفة ظريفة. وما شدات هنايا البصل بدات كتشلط على هاد الطريقة. انت انا عارفه كلا الحلقة عارفه وكتسرعي الدجاج، غير هو كنبغي نشارك معاك حياتي اليومية. حنا غير نص بساطة، ما كنكلفوش على راسنا، كنعيشوا النهار بنهارو. شديتي اختي داك الجفاف درت الكبده ديالي زمان بيت هنايا من ال séjour، غادي ندوزو على الدار كاملة. راكم عارفين ضروري ثم ضروري. والله الا يا اختي رديت لك بعد داك الجليش كيشعل. شوفي ليا ما شاء الله تبارك الله الحداقه تبارك الله عليا وخلاص. ماما شديتي البنات هنايا كما كتشوفوا الفلفله شواتها يا اختي فوق الفرن على الطريقة هذه، وبدات يا اختي au même temps راه مقابله ديك الدجيجه وكتخلطها وكتقلبها باش يدخلها طيب مزيان، وسدات على الطنجره وخلاتها على جنب. مشيت سخرت، كانت ماما خاصها شي سخره، au même temps يا اختي راه جبت الخبز وعاد جبت معايا البنات المناضه. من بعد يا اختي طليت هنايا في الكوزينة لقيت هي كبده ديالي زوينات كتقطع لينا هنايا بطاطا فريت، لحقاش كاع ما كانت غادي تقليها لينا. لكن انا اختي اسراء اخويا عبد الرحمن تا هو كيقول لها ماما ديري لنا الفريت الكبيدات، قالت لي هي الاولى بنياتي اللي ما بغيتش نخسر لكم خاطركم هذا النهار الاول في العام الجديد. ايوا مشيت هنايا جبت واحد الكيسان جداد. انا راني قلت لكم غادي نبدا بداية جديدة بكل طاقة ايجابية، غادي ننسى عليا كلشي اللي داز في العام ديال 2024 وغادي نبداو. قديتهم يا البنات كما كتشوفوا البلاطو، قولوا لي بعدا زوينين. الزيت من بعد ما سخن درت ماما هنايا بطاطا ال couche الاولى وخلاتهم كيتقلاو. من بعد يا اختي انايا ما ساليت، شديت الشبيكه هنايا ديال الخبز غادي نقاد فيها الخبز هنايا ديال الزنقة. صراحة كان بقى عندنا ديال الدار داكشي علاش البنات درناه حتى هو. ايوا يا اختي المبدلين اخوان الشياطين. الشطه ديالنا اليوم فيها البصله مطيشه هذيك الفلفله اللي شوات ماما قطعاتهم هنايا طريفات صغار على هاد الطريقة. عرفتي يا اختي كتجي فنه وبنينه، ما نعاودلكمش على المذاق ديالها. au même temps يا اختي صحية لوليداتك، حاولي ديري لهم شي حاجة اللي كيبغيوها. au même temps يا كبيده دي تكون صحية وزوينه. قريعه المناظر حتى يا اختي كما كتشوفوا في البلاطو، الخبز قاديتو، الفريت ما بقى ليه والو غادي يوجد. عاد زيدي عليها يا اختي الدجاجة حتى هي طابت، بقات غير التغميره يا كبيده ديالي زوينة كتعلق. ايوا الكبيده ديالي ها نتوما كما كتشوفوا الظهر والدم شي صلاتي الله يتقبل يا وجميع المسلمين. لا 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 هنياتي يا حبيباتي فرحوا معايا يا غزالاتي. الطبق الرئيسي ديالنا يا اختي راه وجد، داكشي علاش بدينا قبل كنزلوا المقبلات وانا اللي كنتكلم بهذه الطريقة. ايوا الكبيده ديالي زوينات، حطيت شلاضه والكيسان والهريسه حتى هي المساند الرسمي، وقدات لينا ماما هنايا الطبيسيل. شوف لي يا اختي الدجيجه ملي تحمرات على شكيل عطات تبارك الله. وعاد زيدي عليها يا اختي ديك التغميره المدغمره يا البنات ما نعاود لكمش. والفريت شوفي لي غير الشكيل ديال الطبيسيل غادي يعطيك الخبار. والله الا هذه يا اختي احسن ما نمشيو لشي عرس ولا شي عراضه. جلسنا غير بيناتنا في دارنا، قادات لينا ماما يا اختي واحد الطبسيل والله الا تقولي مطيبه لينا غير والله الا البنات تقولوا معروضين للعرس وصافي. كبات لنا كل واحد الكويس ديالو ديال المناضه. انا تنقول لكم دائما مرحبا بكم الف مرحبا الا قبلتوا عليا وبغيتوا اختكم ايه ستار وعارفين بلا ما كتكلفش على راسها اجي وتغداو معايا. قلنا بسم الله الهريسه بطبيعة الحال المساند الرسمي، وجلست يا بنات انايا غادي نقول بسم الله وغادي ندوق. بطبيعة الحال انا اللي كندوق الاولى. اش غادي نقول لكم؟ قلت ماما سيري لها خطك علينا والله يعطيك الصحة في دوك الهديدات اللي كيخرجوا لينا اختي غير الشهد والعسل في الماكلة وصافي. ايوا اجيو البنات نتوما تغداو معايا صافي يا اختي. شلاضه وعندك المناضه الفريت وكلشي يا بنات زوين تبارك الله ما شاء الله. صافي البنات تعشات العشية. من بعد يا اختي ما كملنا نهارنا باش ما قسم الله. من بعد يا اختي ما سالينا وجمعنا لينا رويتنا، جا بابا وجاب لينا يا اختي شكان شوفي ليا ما شاء الله يا البنات. ها انتم يا البنات راه فيها شكان بوريه. صراحة غادي تقطع ماما وغادي تخليها حتى الغدا عاد غنديروها. اما بالنسبة للعشاء قالت لي غادي ندير لكم اختي غير البيض ومطيشه، وهذاك الشيء اللي بقى ما بغيتوش كاع نسخنوا لكم ونخلي لكم. انا تنجيكم البنات الصراحة ما تنكذبش عليكم. بيزواتك بدات ديري زوينات عام جديد. bye bye. وصلتني colis البارح، غنضرب الفرحة من عند ال youtubers لطيفة ام ساره، صاحبتنا وحبيبتنا وتفكراتنا يتفكرها الخير. غنفطر بعدا ونوريكم كلشي. وجدنا فطورنا عادي، الكويس ديال اتاي، حطيتي اختي التمر الكومير وعاد زيد عليها البيض والفرماج، بارك عليا. اختي راكم عارفين حنا البنيتات الصغيورين ما كنقدروش نفطروا على الصباح، ولكن كندير الخاطر لماما لالا ويا اللي اجيو معايا حبيباتي يا هنياتي، فرحوا معايا راه نتوما اللي عندي وليتو جزء من عائلتي. كنت بحنا ما ضلنا بهذا الخير. ايوا مرضي ميمتو عمرو ما يخيب، ربي ديما كيعطي على قد نيتو. ماما غطر بالفرحه، اجيو تشوفوا شنو صيفطات لها لالا ويا لالا. غادي نبداو باول حاجة هاد البيجامه يا اختي، انا بعدا حمقاتني غير من الشوفه. شوفي لي غير اللوين كي داير، الحبيبة ديالي الذوق ديالها فن، ما عندي ما نقول. اصلا هي كتبيع البيجامات شي حاجة classe la classe. غادي نطاكي لكم la page ديالها في الانستغرام. عرفتوا يا البنات حتى العيالات الغلاط عندها ال taille ديالهم، كلشي الاختيارات يا اختي، الاشكال والانواع. هذه بالسريول ديالها وكنت يا البنات مشبكه وفيها داك الشكل. عرفتوا يا البنات والله الا فن بعدا حمقاتني، وحتى الشكل ديالها يا البنات والتصميم ديالها واعر بزاف. تلبسها ماما ان شاء الله بالصحة والعافية. هذا يا اختي غير ال cadeau الاول، شحال فرحنا به، عام الله داكشي اللي باقي. ال sac يا اختي راه كبير وفيه الخير والرباح، اما يا اختي اللي كيكون مزيود في الخير راه هو هذا ما كيهش الهم. ايوا الناس كيبغيوني كتبوا لي شي مقربة، ربي يفرج عليهم اليوم قبل غدا. غير يخطي عليكم الحبيبات ديالي، قولوا لي واش عجباتكم نتوما ولا لا. انا بعدا حمقاتني خصوصا الشكل ديالها، كنجيكم الصراحة كحلة كحلة بيضة بيضة قاصح احسن من الكذاب. عرفتوا الكبيدات ديالي زوينات. اجيو ندوزو لثاني حاجة، ما كانش كنسحب ليا بلي غادي تصيفط لها يا اختي حتى بيجامه ثانية، يعني غير دابايا ويلاه بدا الفيديو. كاينين جوج بيجامات، شوفوا ليا يا بنات هذه اللوين ديالها بعدا ساهله معايا، فيها يا اختي داك ال rose بارد وزيدي عليها البيض. عرفتوا يا بنات الشكل ديالها واعر، نتوما شوفوا على عينيكم وحكموا. هذا البنات راه التوب ديالو مبرة، شوفوا معايا يا اختي فيه دوك النجيمات وعاد زيدي عليها فيها الجيوبه يا بنات بحالو بحال السروال. انا بعدا عجبوني بزاف. ها انتم يا كبيدات ديالي زوينات كتشوفوا كلشي على عينيكم. خالتي لطيفة تبارك الله ما شاء الله، ربي يحميها ويوقف معاها ويخلي ليها بنيتها كتجيب داكشي ال qualité. عرفتوا يا البنات عندك غير البيجامه على اختها وحده تنسيك في الاخرى، وعاد زيدي عليها الثمن مناسب. ايوا كبيدات ديالي زوينات، ها انتم كيما شفتوا ماما والله الا ما قداتها فرحه. ايوا واش غادي نقول لكم، كنا محانين مضانين بواحد البانطوفه. شوف لي يا اختي شحال فن البرد هذا، والله الا ضربت الحساب لكلشي، ربي يخليها لينا. ها انت اللي اختي شوفي لي اللوين ديالها كيفاش دايرة، راني قلت لكم الذوق ديالها فن ما عندي ما نقول فيه. عرفتوا يا بنات واعرة بزاف بزاف ومزوقه في هذاك القليب يا اختي، وعاد زيدي عليها هذا الريش هذا حتى هي اللون ديالها تقريبا بحال اللون ديال البيجامه الاولى. عرفتوا يا بنات فنه. وعرفتوا الكبده ديالي زوينة جات قد ماما تبارك الله ما شاء الله والله العظيم. جابت يا اختي القياسات هما هادوك، تلبسهم ان شاء الله بالصحة والعافية كاملين. البنات قولوا ليها بالصحة خالتي في les commentaires. وعاد زيدوا عليا هاد اللعيبة ما عرفتش صراحة في الاول شنو هي، ساعة ملي حليت الميكا لقيتها يا اختي peignoir. عرفتوا يا بنات ما تخيلوش معايا، راني ملي قلت لكم ضربه الحساب لكلشي راني ما كذبتش. شوفوا لي يا اختي هاد ال peignoir وغادي تشوفوا اللوين ديالو هذا في الكرونه، ماما المفضل ديالها هي الكرونه. عرفتي يا البنات ربي خليها. ها انتم الكبيده ديالي زوينات والله الا سخون بزاف وزوين، وحتى الشكل ديالو انا بعدا حمقني. وفيه يا اختي ديك الودينات في القب، وعاد زيدوا عليها البنات في اللبسه ملي قيساتو ماما جاها فن واعر. عرفتوا ما نعاود ليكمش، راني البنات قلت ولا بد خاصني نشارك معكم الفيديو من طقطق حتى السلام عليكم وما نخبي عليكم حتى شي حاجة. وهذا الشيء يا اختي راه كله جديد، راه بتيكيتا ديالو. شوفي لي يا اختي الارنوبه فانتم يا البنات داك القب فيه دوك الجويبات وداك الشيء فن تبارك الله. خالتي لطيفة كتبيع غير داك الشيء ديال العيالات، مازال انا براسي كنقلب على الهدية ديالي وسط ديك ال colis الفنه اللي فيها يا اختي كل ما تشتهي النفوس. عرفتوا يا كبيده ديالي زوينات، انا بعدا حمقاتني. عندكم تنساو لي حبيباتي commentaire زوين بحالكم و j'aime partage. ماما فرحانة اليوم غطير بالفرحه، قيصات يا كبيده ديالي زوينات داك ال peignoir. عرفتوا يا البنات ما نعاود لكم جاها فن في اللبسه، انا بعدا حمقني. ايوا يا اختي غادي ندوزو باش نكملوا. عرفتوا يا كبيده ديالي زوينات، كاين هنايا واحد الشال اللوين ديالو في البيج ولا غادي يبان لكم بحال البيض، انا بعدا حمقني. ها انتم يا البنات ما نسيتش يا اختي حتى الشد ديال الراس. ايوا كبيده ديالي زوينات ما عندي ما يتسالى. وعاد زيدي عليها كاين هذا الكريم هذا ديال اليدين ديال افوكادو زيت جوز الهند. عرفتوا الريحة ديالو فنه كيرطب اليدين باقي جديد يا اختي. ها انت يا اختي. ايوا شنو غادي نقول لكم، واخا ما كتبيعش هادشي ديال المواد ديال ال cosmétique وداكشي الاخر، ولكن صيفطاتهم لماما. عرفتوا يا بنات حليت داك الكريم وشميت الريحة ديالو، انا بعدا حمقاتني بزاف بزاف. هذا تقدري دهني به le corps ديالك كامل. زيت ما قلت لكمش راه كتبيع حتى الروايح ديال Avo للبنات اللي بغاو يتسجلوا معاها، هي غادي تخلي لكم جميع المعلومات. دخلوا عندها. هاد الريحة يا اختي لا عارفه المفضلة ديال ماما، داكشي علاش صيفطاتها ليها. كنا كنقلبوا ما عرفنا يا اختي هذه واش كاشميره ولا peignoir، ساعة في الاخر لقيناها كاشميره ديال المنمر يا لالا ويا لالا. هذه غتبقى تلبسها ماما يا اختي فنه وسخونه حتى هي على البرد، بعدا حمقاتني تلبسيها اختي بالصحة والعافية. ال sac باقي فيه شي ملابس داخلية ما بغيتش الكبيده ديالي زوينات نشاركهم معاكم، وكاينين حتى تقاشر. ايوا حبيباتي شكرا ليها بزاف، كنبغيكم تنتو. كبرت ماشي لخاطري، دخلت عليا 2025 مجهده، الدنيا ما فيها ثقه، في لحظة كلشي تقلب. حفظني الله، كانت هذه هي الاخرى ليا. غنعاود كلشي. ماما عجنات الخبز في الصباح وعطاتو ليا باش نديه الفران، قالت لي راه خمر، قولي لمول الفران يطرحو. كومونديت واحد القبيه من الانترنت، مني وصلتني ما عجباتنيش. ماما كتوجد لينا غدانا اللي قسم الله حنا عايشين به. ماما تقدات اللي خاصنا، هاد الايام كاملة ما كناش في الدار. خديت لها القفه من يديها، مشيت كنطير نشوف شنو جابت، تبارك الله خير ربي. هذا مشيت نيشان للفطر، كان هنايا الكومير يا اختي فيه الكاشير والبيض وكويس ديال اتاي. صراحة ما صبحتش عندي الشهيه، كليت غير جوج عضات وحطيته. ملي كيكون الواحد مديرونجي ما كتكونش عنده الكانه لحتى حاجه. ماما جدات ربيع والثومه دارتهم في الحويد كاع، وغادي يزيد عليهم شوية ديال الزيت وغادي يطحنوا، كنديروهم في قريعه ونخشيوهم في الثلاجه، ملي كنبغيو كنلقاوها. عرفتي البنات هاد الطريقة زوينه. من بعد يا البنات يا اختي اش غادي نقول لكم، البوطه دارت بينا en panne. ايوا مشينا عمرناها ورجعنا. شدات ماما هنايا الدجاج، دارت عليه يا اختي البصله الملحة الزيت، هذاك ربيع كيما الناس كيبغيونا كديروا ليا j'aime، ربي يفرج عليهم. اختي اسراء حلفات لا بغات تسخر دير لينا الخبز للفران. مشيت لبست عليا انا دغيا دغيا، ماما توصي فيا وتعاود تقول لي قول لي راه خامر، يطرحوا دغيا باش ما يخسرش لينا. الكميله يا اختي جات الوقيتين غادي نضيفوا عليها العطريه كاملة اللي راكي عارفه كما كتشوفي. لا ويا لا، كنت déjà كومونديت البنات واحد القبيه هادو ديال ستيتش واختاريتها في اللون الاحمر. صراحة الشكل ديالها زوين، ماشي ما زوينش كذوب على الله حرام، ولكن يا اختي ما عجبنيش الثوب ديالها. بالحق يا اختي راه على خلاتها مولاتها تزيد المزيد دقيق. قولوا لي واش نتوما عجبكم ولا لا. ها انتم يا البنات. من بعد يا اختي مشيت نيشان الكوزينه، قادينا الكبده ديالي زوينات هنايا السكر، لحقاش كنسالي لينا قاديتو في الطويسه ديالو وحطيتو على جنب. انا مقابله حاجة ماما شدات هنايا يا اختي بطاطا وخيزو، نقاتهم مزيان وغسلاتهم الكبده ديالي زوينات باش تقطعهم على هاد الطريقة. ها انت يا اختي ما شاء الله عليها الله يخليها لينا. من بعد دزت هنايا حتى لواحد باكية اتاي حتى هي كانت عندنا، درتهم في الطويسه ديالهم وحطيتهم يا اختي بجوج على جنب. كنشارك معكم داكشي خف نزربل. ماما شدات الكبده ديالي زوينات هي الجميلة وبدات يا اختي كترتب فيها. شوفي ليا الستيفه ديال البطاطا كيفاش دايرة، وخيزو حتى هي قادات على هاد الطريقة. ها انت الكيله لا ولا لا، شوفي ليا الشكيل كيفاش داير. وزدت عليها البنات حتى الجلبانه من الفوق وخلاتها يا اختي على نار مهيله طيب. ايوا الكبده ديالي زوينات وزدت الماء بطبيعة الحال من الجناب. ايوا اللهم ديما ما حفظها من الزاوية، حنا يا اختي ما كنكلفوش على راسنا. بابا جاب لينا واحد البلاطو ديال البيض ومشيت اختي هنايا كنقادو، قلت غادي نحيد عليا كلشي وما نخليش يا اختي الشغالات يتجمعوا عليا، وديتو للثلاجه. هذاك الليمون اللي جابته ماما قبيلات شديتو الكبده ديالي زوينات وغادي نديرو اختي في هاد اللعيبة ديالو. شوفوا على الشكيل كيعطي شحال زوين. قولوا لي واش نتوما عجباتكم ولا لا. حطيتها حتى هي البنات توصل الوقيته ديال الغداء. اما بالنسبة للشلاضه قلنا غادي نديرو اليوم يا اختي غير الخيار ومطيشه، قطعاتو ماما طريفات صغار على هاد الطريقة كما كتشوفي يا اختي على عويناتكم، ما كنخبيو لكم والو، كنشاركوا معاك حياتنا الواقعية. من بعد يا البنات غنزيد عليهم الملح والزيت. هاد السيمانة يا البنات اللي غيبت عليكم راه ماشي لخاطري، دازت عليا صعيبة، كنت مريضه يا البنات ما كنحركش الراس، عرفتوا ما عنديش كاع الكانه فين نهز التليفون ولا تنقول لكم البنات راه انا مريضه غادي نغيب عليكم واحد شوية، راه ماشي لخاطري يا اختي. هنايا شديتي الكبده ديالي زوينة الزيتون زدتو هنايا على الكاميله. من بعد يا اختي ما طابت وغادي نخليوها دابا غير شوية باش غادي نطفيو عليها وغادي نزلوها فوق الطابله. عرفتوا يا البنات انا راه ماشي لخاطري، ما كنبغيش نغيب عليكم وتنبغي نكون معاكم active ونشارك معاكم حياتي ونهاراتي كيفاش دازو. ساعة يا اختي الغالب الله ما عندي كيفاش ندير. عرفتوا يا البنات شربت على الرم ديال الدويات بزز باش نط. حطينا هنايا الغديوه ديالنا، عرفتوا يا اختي ما نقولش ليكم جات فنه وبنينه تاكلوا عليها صبيعات يدياتكم. قلنا بسم الله، دقت اول حاجة شلاضه كلشي بنين. انا ما يمكنش ماما طيب لنا شي حاجة وما نقولش بنينه، ولكن اختي راه ما تنكذبش عليكم، راه تنجيكم الصراحة ماما طيابه فن. ايوا كبده ديالي زوينة والهريسه المساند الرسمي. قلنا بسم الله مع الخبيز ديال الدار، عرفتوا والله الا جات واعرة. مرحبا بكم الف مرحبا الا قبلتوا علينا. انا عارفاكم البنات غضبانين عليا ومقلقين وقلتوا صافي ايوا واقيلا سمحت فينا. لا لا الكبيده ديالي زوينات. انا كنت باغا نحط لكم story نقول لكم البنات عافاكم غير دعيو معايا. ساعة يا اختي راني قلت لكم ما عنديش كاع الجهد نهز التليفون ونكتب لكم ونباسي لكم شي حاجة، والله الا غير سمحوا لي البنات. ايوا واش غادي نقول لكم، الحاجة الوحيدة اللي غادي نقول لكم دابا هي دعيو معايا، لحقاش ما بقى لي والو المحلي نهار الاربعاء والخميس. عرفتوا يا البنات صافي وراه تبلوكيت كاع ونص الصباح وانا كنحفظ، عندي بزاف ديال النماذج ديال الامتحانات خاصني نخدمهم ونحيدهم عليا، ناخذ هكا فكرة نقلب شي درس عاوتاني ما فاهماش نمشي نشرحو في اليوتيوب ونحفظ بزاف ديال الدروس. ايوا اختي اش غادي نقول لكم، غير الله يعاوننا وخلاص. قولوا لي حتى نتوما فين وصلتوا في التوجد. انا الحاجة الوحيدة اللي غادي نقول لكم البنات هي صلاتكم ما تفرطوش فيها، صليوا ودعوا مع ربي وقولوا لوالديكم يدعيو معاكم ان شاء الله. الله يسهل علينا وعلى جميع الوليدات ونجيبوا ان شاء الله des bonnes notes. غير كونوا هانيين، الا درنا شي حاجة فيها في راسنا راه غادي نوصلوا لها، وحتى شي حاجة ما مستحيلة، كلشي ممكن عند الله. ها نتوما البنات صافي غادي نكمل القراية ديالي. وعرفتوا يا كبده ديالي زوينة ملي كنبغي نحفظ صافي كنخرج عليا خوتي صغار تنقول ما وديهم عليا حتى نسالي ديك الساعة عاد يجيو يلعبوا. السلام عليكم. اللي خاصني عطيت الوقت لراسي واعتنيت بالبشره ديالي، هبطت الحوايج من السطح، كان عندنا التصبين. بزاف، وجدت راسي وقاديتو باش غادي نمشي نقرا السوايع اللي عندي. والله يا البنات تصاوبت لي واحد الطويجين من يدي، ساعة قالوا لي ناقص الملحة، سري انا اللي مطيبه ليهم. بالنسبة للفطوري كان اليوم واحد الرغيفه كانت بقات عندنا من البارح، سخنتها كويس ديال اتاي وفرماجه بارك عليهم، ومتحسمات لدوك الماعن وجلست كتحك فيهم رداتهم. خويا الصغير دار واحد المازو وكيخلعنا انا واختي اسراء، شحال خوتنا. اسراء جات الوقيته ديال المدرسة ديالها، قادات لها ماما هنايا الطابليه ولبسات حويجاتها وعطاتها اختي هنايا باش تشري ال goûter ديالها وداتها. انا مشيت اختي هنايا نيشان الكوزينة، مشيت اول حاجة للثلاجه جبت منها واحد الطاسه فيها الدجاج مغسول يا اختي كما كتشوفي بالحامض والملحه، شداتو ماما كبيده ديالي زوينة دارتو هنايا كما كتشوفي. خديت هاد الكوكوس يا البنات زوين بزاف في اللون يا اختي القهوي باش نبقى نديه معايا للحمام. ايوا اش غادي نقول لك، الحداكه ما شاء الله. صبحتي اختي اليوم في ماما عجنت لينا واحد الخبيزات ما نعاود لكمش عليهم. من بعد دازت نيشان يا البنات لديك الكوكوط اللي بقات، شدات يا البنات هنايا البصله حكات على هاد الطريقة هادي وغادي زيدها يا اختي وعلى الكوكوط. ما عرفتي اختي شنو غادي دير لنا اليوم الغدا. بابا جاب لينا واحد البلاطو ديال البيض، جاب الله يا اختي مع اليوم راس العام نديرو بيه شي كيكة باش نوريكم الحداكه ديالي وتعرفوني علاش قاده. ماما من بعد ما تقلى داك الدجاج دارت عليه العطريه، راكي عارفه انت الطريقة، الناس كيبغيوني كثر يجي مع دخول سنة جديدة، بغيت ربي يفرج عليكم. اما واحد خويا راه شرا واحد الماسك وكيخلعنا انا واختي يسرا من الصباح حنا نغوتو. ماما شدات الروز هنايا glacé دارتو في المقله من بعد ما خلات داك الكوكوط كطيب، وبدات هنايا كبيده ديالي زوينات كتقلي على هاد الطريقة هادي. تبعي معايا وحلي معايا وديناتك. كان عندنا يا اختي عرام ديال التصبين طلعناها للسطح، من بعد يا اختي ما نشوفها باتو غادي نحطو على جنب. زادت هنايا الفلفله الحمراء من بعد ما قطعتها طريفات، وزاد داك الروز وعاد زادت معلقه كبيرة ديال مطيشات الحك. وعاد هنايا كاينين كبيده ديالي زوينات خيزو محكوك، واقيلا عرفتوا شنو غادي نطيبوا اليوم الغدا، ولكن غير خليو حتى يوجد ديك الساعة عاد ندويو. مشيت يا اختي مشيت هنايا من بعد ما شديت دوك الحويجات، جلست كنتحدث معكم بطبيعة الحال وكنطويهم. ضروري ما كنبغيش نخلي الشقة يتجمع عليا، وعاوتاني ما كنبغيش نخلي ماما ان يتجمع عليها بزاف ديال الشغالات ديال الدار وغادي تغلب، وعاد زيدوا عليها كدينا المدرسة donc ما كتلقاش الوقت. ايوا لاله مولاتي الغديوه ديالنا يا اختي راه وجدات وريحتها عطات تبارك الله ما شاء الله. شوفي لي غير الشكيل كي داير. ها انت لك عندك واحد الصينية وغادي نعمروها بالروز يا البنات ولا الكبسه بالخضار، وعاد تزيدي عليها الزبيب والدجاج، عرفتي كيجي فن، خصوصا لا طيباتو لينا ماما من يديها. ما نعاودلكش على المذاق. قلت لهم حبسوا قبل ما نتغداو غادي نمشي نصلي صلاتي الله يتقبل ليا وجميع المسلمين. كنقول لكم البنات دائما صلاتكم لا تفرطوش فيها. من بعد ما رجعتي اختي كلشي لبلاصتو، جات لقيت هنايا غادي نحطوا الغديوه ديالنا. تنقولها لكم دائما مرحبا بكم الف مرحبا الى قبلتوا علينا وكنتوا قابلين علينا، حنا يا اختي ما كنكلفوش على راسنا. ايوا واش غادي نقول لك يا اختي، جا بنين ما شاء الله تبارك الله. عرفتوا الكبده ديالي زوينات فن واحد المذاق واعر. قلت لماما لا اختك علينا ديما اختي بقاي تصاوبيه لينا. ايوا ها انتم يا بنات. من بعد يا اختي بطبيعة الحال مادام انايا كنت قارية داكشي علاش البنات زربت دغيا. من بعد ما كليت وشبعت الكريشه الحمد لله، مشيت يا اختي بدلت حوايجي. تقولوا لي بعدا كيفاش جاتني اللبسه. وعاد يا البنات لبست طابليتي وقفت قدام مرايتي. ها انت اللي اختي في الكابيتشو ما شاء الله تبارك الله. ناسقت يا البنات مع واحد السروال ديال الجين في الكحل، جاني زوين بزاف عجبني. وقولوا لي واش نتوما عندكم البرد بحالنا ولا لا. les accessoires ديالي ضروريين بحال الكورميطه بحال السلسلة، وغادي نزيد عليها زويقاتي. جمعت شعري خفن زربان صافي، ما عندي ما ندير، ما عنديش الكانه باش ندير هكا شي مشيطه ولا شي حاجة. طلقت غير الكسيسات وصافي يا اختي. غادي نلبس من الفوق الكبيده ديالي زوينات هكا شي تريكو وغادي نمشي للمدرسة نتوكل على الله. خويا عبد الرحمن مشرى واختي اسراء حتى هي وتا انا. من بعد خلينا ماما يا اختي في تماره وحالي اختي باش تشوف الراحة. ايوا الكبيده ديالي زوينات قالت لك شنو غادي ندير، غادي نجبد كاع دوك الكوكوطات وداكشي كامل اللي عندي، غادي نضرب عليهم واحد الحكة تكون فاعله تاركه بالزيكس والصابون البني ردهم مراية. تعاشات العشية ورجعنا. ايوا واش غادي نقول لكم، دابا جات الوقيته اللي غادي نصاوب فيها الكيكه. بديت اول حاجة يا البنات وريتكم المقادير اللي غادي نحتاج. عندك 4 البيضات. ايوا واش غادي نقول لك، ماما ما خلاتنيش، قالت لك لا غادي تخربقي وغادي تضيعي لنا غير المقادير. ايوا يا اختي خليني نصاوبها انا، وديك الساعة تبقى لها المرحلة ديال التزيين عاد زينيها انت. ملي بغيتي غير الكيكه ديال راس العام حنا نصاوبوها لك ونديروا لك خاطرك. وانا عارفه ماما يا اختي ما اللي كتقول الحاجة ما كتراجعش عليها. قلت لها صافي ماشي مشكل. دارت المقادير كما كتشوفوا هنايا، استعملنا 4 ديال البيضات، 2 خمارات حمرين وخماره يا اختي بيضاء فانيا، وعاد زيدي عليها كاس ديال الطحين وكاس ديال الزيت وكاس ديال السنيده، وهنايا دانون ديال الفانيلا بغيتيها تجي لك زوينة. وعاد زيدوا عليها التزيين. صراحة ما عرفنا شنو غادي نديروا لها، واقيلا كيبان لي غادي نديروا دانيت ديال الشكلاط ودوك الحبيبات غادي يجيو واعرين. ايوا يا اختي هنايا كنا كنحتفلوا غا بيني وبين راسي يا البنات على اللي عطاني. من بعد يا اختي ما وجدت هنايا الكيكه، درتها كبده ديالي زوينة طيب خليتها توجد. من بعد يا البنات مشيت نتهلا في راسي ضروري طبيعة الحال. من بعد ما درت skin care ديالي بديت يا اختي هنايا كندير الكريم المرطب. ها انتم كما كتشوفوا ضروري خاصكم ترطبوا البشرة ديالكم، خصوصا مع هاد الفترة ديال البرد كتقشر لينا البشرة ديالنا. وراكم عارفين الكبده ديالي زوينات، انا ما نحتاجش نوريكم، بالعكس راه انا كناخذ من عندكم نصائح. العشوه ديالنا وجدات، كان واحد طاجين فاعل تارك بطاطا وجلبانه والدجاج. اللهم ديما نعمه وحفظها من الزوال. بيزوات. الفيديو اللي فيه انا كندابز غنعاود الحقيقة كاملة بلا ما نشعر. قطعت السلسلة اللي صورت الفيديو شنو وقع ليها. غدا المراجعة، هاد الايام عندي الامتحانات بزاف، دعيو معايا. من بعد ما رجعت التسنيشن باش غادي نبدا نراجع، ما كنحكش راسي يا اختي. بابا جاي من الخدمة دخل علينا بيدي عامرين باش نديرو العشاء. vlog مسائي خرجت مع 5:30، مشيت نيشان طليت على ماما قالت لي سيري بدلي حويجاتك وسيري تسخري ليا. مشيت جبت ليها السميده ومشيت يا اختي نشوف شنو غادي تبدا دير. شداتها يا البنات دارتها في داك البانيو. ها انت كاينه ما عرفتش غتوجد لينا. 2025 بداية جديدة، داكشي علاش مشيت شريت واحد الصندوقه. بغيت يا اختي ان شاء الله ما نحلها حتى الصيف الجاي باش نجمع فيها واحد القدر محدد ديال الفلوس. شجعوني يا البنات وما قلنا لها ديري لنا يا اختي عا حرشه. قريوشات صغار، هادو دغيا كيتكالو كيجيو رطبين احسن من وحده كبيره. خلاتهم هما كيطيبوا يا اختي فوق البوطه. من بعد ما قادات انايا الصينيه، ومشيت اختي طليت هنايا على بابا النيت غادي يدير معنا كاسكروت، جاب لنا يا البنات تقضيه ما شاء الله تبارك الله. وحطات يا اختي ماما تما كاين البراد كيطلع يا الكبيده ديالي زوينات وقلبات الحريشات تبارك الله يا اختي الحداقه يا لاله. كلشي كصيفط لي هذاك الفيديو اللي منتشر في هاد اليومين يا اختي، هاد ال manteau على مزيانات، وكان جاني cadeau في راس العام. ساعة يا اختي ما جاش قدي والله الا يا البنات واعر وديال البرد. شوفي لي يا اختي في داك القب تا هو فن، ولكن يا البنات غادي نعطيه لاختي اسراء غادي تلبسو بحالي بحالها. ماما يا البنات قادات يا اختي الشكلاط الفرماس بدا بلديه العسل. مشيت انايا نيشان طليت عليها لقيتها يا البنات شدات دوك الحريشات قاداتهم انايا في الطبيسيل ديالهم. كما قلت لكم يا البنات كيجيو زوينين وخفافين، عرفتوا يا البنات اللي وجدتو منهم ما تشبعوش منهم يا اختي، خصوصا وليداتك الصغار. غادي نمشي يا اختي نحط كامل داكشي فوق الطابله، ايوا يا اختي ناكل بعدا نرد الروح، وديك الساعة نعاود لكم من طقطق حتى السلام عليكم. والله يا البنات جيت مفقوصه وعيانه من المدرسة، هاد السيمانة عندي كلها امتحانات يا البنات، امتحان ورا امتحان، غير الله يسهل عليا وخلاص. وعاد زيدي على المحلي ما بقى ليا والو، كبات لينا ماما كويس ديال اتاي كل واحد يا اختي كويس ديالو، وعاد زيدي عليا الكبده ديالي زوينات. شديت انايا حريشه غادي ندير فيها الفرماج بارك عليا، عرفتوا يا البنات سخونة على مزيناتها طالعه منا واحد الريحة فنه. مرحبا بكم الف مرحبا الا قبلتوا عليا، بغيتها كنغير لكم داكشي علاش قلت نشارك معاهم الروتين ديالي المسائي من بعد ما كنرجع من المدرسة ونوريهم كيفاش كيدوز. صافي جلست كنتحدث انا وماما، صافي من بعد ما غادي نسالي غادي ندير يا اختي الفرماجه كما قلت لكم في الحرشه، جالسة غير انا وماما وبابا بطبيعة الحال، وغنزيد على خوتي صغار واخا غير كنخربقوا. صافي الكبده ديالي زوينات، درت هنايا شوية ديال العسل. من بعد يا اختي ما درت الفرماج في ديك الحرشه وقلت بسم الله وجلست كناكل، راني قلت لكم زوينة بزاف وكتجي يا البنات عرفتوا يا اختي اقتصادية كتخرج لكم بزاف، وعاد زيدي عليها رطبه وكنت كياكلوها لك وليداتك. عرفتوا يا البنات من بعد يا اختي ما ضربات 7 بدلت حويجاتي لحقاش كان عندي واحد ال cours ديال maths عرفتوا يا البنات في ال centre، داكشي علاش غادي نمشي. راكم عارفين كنخدموا النماذج، ايوا واش غادي نقول لك اختي نعاودها لك كي الخرافة، كنا جالسين ما بينا ما علينا هاد اليومين الاخرى. حتى يا اختي الكبيده ديالي زوينات كنشعل الانستغرام ديالي كنلقى كلشي كيطاغيني في les pages اللي حاطين داك الفيديو، ما عرفتي اختي باش تبليت، كلشي كاتبين عليه في les pages انستغرام شوفوا لك اي ستار كدابس. عرفتوا يا البنات راه حتى من الارقام القياسية خصوصا هاد اليومين هادي الاخرى. بغيت نقول لكم هذيك راه ماشي انا، ولا حققته مزيان في الفيديو غادي تشوفوا بان هذيك البنت راه كتبان كبر مني عريه البنات، وحتى الصوت راه ماشي صوتي غير مع الشدة وداك اللبس اللي كانت لابسه، donc من الفوق مع شي واحد مصوره يا اختي غير من الشرجم، داكشي علاش بانت بحالي. بالعكس البنات راكم كنت انا الله يستر كنت غنشاركها في قناتي، راه ما غاديش نخبي عليكم، ماشي انا البوز كيدق عليا في دارنا وغادي نقول ليه سير بحالك ما عندي ما ندير بك، هذه راه باينة اللعمه في الظلمة. ها فتح فاتي يا اختي خليت ماما هنايا كتوجد لنا الطويجين ديالنا. المهم نتمنى انني نكون وضحت لكم الفكرة، لحقاش بزاف ديال البنات عرفتوا البنات في المدرسة وحتى في الانستغرام ديالي كلشي كيصيفط عليا يا اختي والله العظيم راه وصل 100,000 j'aime، تخيلوا معايا. عرفتوا الكبده ديالي زوينات. صافي ماما قادات لينا يا اختي طويجين، انا خليتها كما قلت لكم بقات قاد لينا العشيوه ديالنا، صراحة ما كنا عرفنا ما نديرو. ساعة قالت لي عرفتي اش غادي ديري، غندير لكم غير طاجين خفيف ظريف وغادي نهني راسي ما فيا ما نبقى نتكر عليكم في الشيوات والليل هذا، واصلا ما خاصكمش تباتوا تقال. ايوا صافي الكبده ديالي زوينات دارت فيه بطاطا من بعد ما شرملاتها بوحديتها، قادات كاع المراحل اللي راكي عارفه، قاداتو يا البنات التشكيل ديالو على مزياناتو وخلاتو يا اختي كيطيب. صافي يا البنات بين لما وجد انايا جديتي البنات دوك النماذج قاديتهم، ومن بعد ما ساليت كامل داكشي اللي عندي جمعت ادواتي. انا كنجمع يا البنات ادواتي في الليل وكنحط الشكاره ديالي على جنب، ستيلواتي كلشي كنراقبو، لحقاش لا غدا كنكون داخله مع 8:30 ما كيكونش عندي كاع الوقت، داكشي علاش كنحيد عليا كلشي في الليل وكنتهنى. قولوا لي واش نتوما كديروا الطريقة بحال ديالي ولا لا. من بعد يا البنات ما ساليت حفاظتي وتاكدت بان صافي ما بقى عندي حتى شي حاجة، شديت التليفون لحقاش عرفت بان العشوه ديالنا باقا شوية معطلة، داكشي علاش يا البنات مشيت كنتفرج وعاوتاني لقيت البنات هكا صحاباتي اللي عارفيني واللي عندهم انستغرام ديالي الاخر اللي كنتواصل معاه هكا مع صحاباتي غير هكا شخصيا دايرة privé، داكشي علاش يا البنات لقيتهم كيبارطاجيو معايا الفيديو تيقولوا لي ويلي يا ايه دابستي وحنا ما فخبرناش كنا عيطت علينا نتحاماو، الله يا اختي الله وقتاش دابس. ايوا صافي يا البنات من بعد يا اختي شاركت معكم هنايا هذيك اللعيبة كما قلت لكم الصنيديقه، شجعوني البنات هاد المبادرة بغيت نجمع فيها ان شاء الله بزاف ديال الفلوس باش نزيد عليهم ونشري بها شي حاجة اللي انا محتاجاها وبغيت نديرها يا اختي في 2025. bye bye عليكم بيزوات الكبيدات، نتمنى نكون وضحت لي.